السلام عليكم، جمعة مباركة، كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان، اموركم هانيه، الصحة لاباس. واليوم واحد المشيري زوين جديد، اللهم بارك وزيد في ذلك. مشيري خفيف ظريف، غيبان لك انت صغير ولكن ما بقاتيش غرض، ولكن الحمد لله اليوم غادي تيسر ان شاء الله، وغنديرو وغنقولو بسم الله في اساس تيكوين. المهم القليه ما كاين ها القليه. انا هذا الكروسات، انا اللهم بارك اللهم بارك وزيد في ذلك. هذا المشروع كيتعتبر ما بين احسن المشاريع اللي كاينه عندنا في المغرب، كون انه كيخليك تلاقى مع بزاف ديال الناس، ومنهم اهم فئة وهي فئة الصغار، وما ادراك ما الصغار، الملائكة الصغار اللي انت كيجي عندك تقدر تعطيها ليه لا ما شد عنده درهم ولا 40 ريال. ها انتم شوفوا هذه جميلة جديدة، باقا جديدة كي كتشوفوها ها هي. غير واحد الحاجة والله مازال ما عرفت كيفاش كنطيبوا هذا الخير هذا. المهم انا نديباني، ها هي جبنا هذيك الجميلة، ها هي سميتو اش الفشا، شفتوه بوبوكو، ها هي كي دايرة ال design ديالها، شفتوها هنا سميتو الشبكة، هنا هذوك البكيات ها هما، هذه البريكه باش كنشعلو، هذا باش كيحاولوا ها هو، وهذا شفتوه، هذه الملحة ها هي. ها انتم هنا فين كنخويو هذا الخير هذا فاش كيطيب من هنا وكيطيح كنديروا ليه. ها انتم كاين هذه شفتوها القليه، الله القليه زيد غندير لهم الطاجين قليه. المهم غادي نضغط مع هذا سيس، ما كاين ها القليه. المهم هنا ها هو شفتوه درنا له واحد القفل، ها هو قفل رائع جدا اللهم بارك. ها انتم شفتوها درنا لها ال design هذا. المهم ال design انا اللي صيبتو بيدي، هذا ال design هذا اللي كاين دابا، ال design انا اللي كنقادو ودرت على الديكور اللي عجبني انا. ها انتم شفتوها واختاريت توم وجيري، بكون ان توم وجيري من الصغير الى الكبير كيعرف توم وجيري. ها انتم ومن هنا درنا واحد الدريه صغيرة، ها هي، الا ما عرفتوش كتفرجوا فيها ولا لا، داكشي ديال الدري الصغار ها هي شفتوها الزادي ديال القليه بوب كورن، شفتوها كدايره. ها انتم طلق الروسات اللهم بارك. هذا المشروع كيتعتبر ما بين ارخص المشاريع، غير هو هذه غالية شوية، هذه سميتها هذه الطبلة الرويد دبرنا عليهم عند واحد السيد عطاهم لينا ديال واحد بيكالا، ها هي شفتها. المهم دبرنا من هنا ومن هنا ومن هنا باش نعيشوا الحياة عاوتاني، ما كاين راه كيجي شوية درهم درهم درهم. المهم راه درهم اللي داير درهم، مرحبا بكم ويلكم من غير الله اكلوري ليه اسايس القليه ها هي شفتوا حدا supermarché حدا الرمصه. مرحبا بكم ويلكم من غير ارلا ليمان، راه كيدير الشوا القطبان دواتي، غير هاد ما كاين ها القليه. المهم ولا عجبك هذا المشروع ما تنساش partager مع الدراري ومع صحابك وخلي الناس كاملهم تكون واحد زعم، فهمتي؟ زعم وبدا وقول بسم الله وتوكل على الله وربي ما غيخيبكش. او وين غي.